إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وإمامنا محمد بن عبد الله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبرات أحات كبرات أحوات، كم تلمد من رخابنا سومناوي أب سورة الإنسان حجي ربعي سمون، بس إحنا لما علتخا حلقة الأخيرة وكان يمجرش درس بزعبة سورة الإنسان كتكون يا مالتي زحلفة وانات كم مجمرتا جميرنا سورة الإنسان كسع قصر عسران كلتن، بس إحنا نيرنا لما علتي كاب عسران سلستن آية عسران سلستن جميرنا كسع سلاسان حدن كنشرش عينا هذا سورة مالتي. وإن شاء الله دحري مجراسنا سب تمالاليسو كحفظة تمالاليسو كسمع اتتحست آري أدما أب قبري كوعلو ذا سورة زي أخم تدبلنا يو أما جمرتا سورة رسول الله صلى الله عليه وسلم سورة السجدة بركعة الأولى يوم الجمعة دحر أب فجر سجير قريئهم أب ركعة الثانية سورة الإنسان يقرؤون. لازم من السنة انت هتقبر لك مالتي سورة الإنسان أبقى الآية ركعة تقرأ لك سورة السجدة مسكراكا أب يوم الجمعة صلاة الفجر مباركس أبتتحسته كم زبلنا يا سورة الإنسان يودسب سورة، يعني يودسب إله تصوعك خلو ويشمك وهابك خلو سي أخا أنا عاخا وين عاخا تملكتكم مخانا فريدك انت تقبر لك مالتي. رب انتايلو زن آيات مون قرأيين دحريو أبتي تفسير ويا ترجم لا تخنا أبتينا مالتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. زين انت حسنا إذن لو معلتي حزنا يندلنا حفشاوي ترجم كنعطم مقدم دحريو نابتتن تاني آية بآية خنكيد. الله تعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم تثبيت ويكان قد قبلو أبتي إيمانهم قد قبلو أبتي وريدوهم دلو
كبد دخونه ملأختي كبد دخونه صراح كبد دخونه دعوة مستم صلاتهم كأني نزل القرآن دا أبيو نعاتهم ما أنتي صبر خقبر الرسول انتهي بلوم الله ربي إنا نحن نزلنا عليك أو محمد صلى الله عليه وسلم إذا القرآن زكو نبخا بب غروب بب معتو تفلاليو ابتدد لأوان أبب بطوء بخوم يوريد لك سلزي بتربد فرادو بتربد أززكا إذا مال اختزئة نختب صح نابتم ديما صم رسالة كم أون كتصمم صبر تقبر أبزي مال اختز نختب صحيلو زقوان فكادلو سقاين موقعة صرفن إذا كل زي في سبيل الله صبر قبر كم أون صبر قبريخا اتنصر أبتي مجمر طارب بدي هبكا بزح جزية نويح جزية توسد لك وي ربي بسعكا كونن وي تقبروا ودلو طفي ويكونن لكن لحكمة زخنا يكون نجر ربي بحكمة يدوردو حكمة مالتك أو wisdom بحال بإنجليش بتقرينيات طباب بلو أنا ما أعرف يعني كما يجرم يمكن أدبلوا عفلتاني سلازي لكن ربي صبري قبر كسعر بدعوتك كم أون نازوم كفار فاجرين دخونو هتسمعيهم نابتي حما معصية الله تصوع خاقلو هتسمعيهم نتكافر دماني ناب كفر تصوع خلو نخالق تملخ نعوقة دفكا شركة هتقبر هتسمعيهم دحراي ربي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم نابز صبر زي نايت ملأخت مبصح نهزب مهاب نايت سقايد قوان فضلو صبر نخقبر انتاي لو ربي انتاي حق زكاز صبر زخقبر كا حبيرو السخاني واذكر اسم ربك كل جزية نربي ذكر اب ذكر خون اب مجمرتا نقهوت السيكا اب مجمرتا معالتخا كم اون كساعت مجرشا معالتخا اب تمشتك ادخلو كم اون بليتي تسيكا نربي سجد نويح اوان سجد بليتي كم اوان نتو مشركين دحراي ربي ناي بحقي كوب بخوم جميرو مالت انت اخم تقبرو دلوكم حنقول دو يبلكم اني خبلهم جميرو تتقبرو دلو سراحتهم كفار قريش نزنا قرزكم وقبال ابيهم مدلو نزم الاختزي انت كوينهم يحبون الحياة الدنيا يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا سخاء يوم القيامة مالتي سلازي نزار الدنيا زي نايزي سلوت اوان نايزي حجب عينهم دريقون يا اخيرا رسيعهم اتي معالت تكو كبيد دخوني اتو ادركب احوال اتو ادركب كونتات قليل كي مسلكا عنك ربنا عاصتهم جن نمنتا امدو خدد له يوم القيامة يلن بعث يلن نشور يلن سلدبالو يخدد له اي تموتن ديوم قربا حنقولوا ما يسروحون ديوم نحن خلقناهم أنك فتير يوم وأحكمنا خلقتهم بتعمل صدق غير كل أكلاتهم كخمي غير هذه غير لخو انت دعا يوم القيامة كأني كتسؤهم يخبتمتهم كتسؤهم أنا بحدشكم اللوسيهم كم زبد الدنيا نبروه ما أنت بحسابها بقدم ربي قربو كم أدما ربي نعوء نخن طاعي إنك خون كم معسياخن رحيق يتنك غنى ربي أبزا سورازئة زن سورازئة ربي ورياد الخوكو نتهزبي نتود سب كذكر عبرة خواسد كابتي كنتا تاريئو نابتنا يكدمي ناي قنوع مقد ربي نخخيد نبرب بريدا دبصحو السخاني بالإيمان بالله جل جلاله وبالرسول
وتي كتابة رب دورودو أمين كابو حزكا توبة خطبل كاب كفري كاب معسية نبتعانا ربي كتمتص إذا نجر زخاء بحيل خادر كبا يكونن انتاي دا دليتك أبتحتي دليتنا يربخهم مخانو فريدك وما تشاءون إلا أن يشاء الله إذا رب دحر دليلكم يتم دك صبات ناب هدايات دليل ربي ما بحق اللبوريئو ما يكونوا مجدد لهم دلو فليتو ربي ما يكونوا مجدي إذا هداية القلب ربي يبو هداية إرشاد كأني كاب رسول صلى الله عليه وسلم مسيو متصوعتها مالتيو السوق أني دحريو حك رب مسرعيه نتي هداية دليو رب هداية بو نتي هداية دلو دباجو كساقي كتصرف دو عدلو هداية لدي دل فريتو خا ربي نايت هداية مجدي أيبون نتهم ظالمين كفار دخونو عاصيين دخونو خا رب أدالي لهم الله جهنم سغايا برتع دخانه إذا حفشا وتحس أن يلهم معلتو مالتي حجي أبتي حدا آيات دا قبرنا كنكيد الله تعالى تايلو إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا إذا آيات دي مستر حالة فصمون كانت أسرع عندها كوينا ده حالة فصمون ناي ود سب كنتات قاليسو أكلت دنبي كم دمقلو نجيرو ربي عاسيين وطائعين أكلت يوم اتهم عاسيين جهنم أعاذنا الله وإياكم من النار اتهم طائعين كأن جنة يوم الله يجعلنا منهم بمنه وكرمه كم أدما الرسول صلى الله عليه وسلم دشرفو قاليسو لعل خمد سوقلو دحريو خاني نتم مؤمنين انتا يا دليل لو مالو نتم كفار كانتا يا دليل لو مالو قاليسو ازي نجر زدماني زي كتاب زي السحر ديكوني شعر ديكوني كهانا ديكوني انتا لا حق من الله تعالى كم مخانو قاليسو حج انتا يبلالو ربي إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا او محمد صلى الله عليه وسلم ذو قرآن زكو بب قرب انداغو بركو كثا عب منغو 23 عمت وسيدو 3 جزء نخوسد إذن إذا آيازيات قلت قلنا لا ربي بحادي تخويني بجملة دي وردو لهم حد خلط بزقوان دلو حتو حدش حتو خي مثلكم أبقى زي رسول صلى الله عليه وسلم منكم وحاتي تم كفار لكن ربي بتي حكماناتو بب قرب انداغو بري بزح فوائد اللو إذن قرأ الزخاء إن شاء الله بحاد معالتي نمنتا يقوم زغيرو بب قرب وريدو لنا كنزاربينا ربي أوريديو خبل كله حد قلت له بفلاكاتهم دي إسلام دخانو انتاي مسلم زي كتاب قرآن دوبي لدوارده مسلم لا كومو يكونن زي مالتنا رب وريدوهم بالكلنا ربي وحي لجبريل عليه السلام ملائكة جبرائيل نعوه اتي ملأختيبو اتي جبرائيل كأن ناب رسول صلى الله عليه وسلم وحي حيزو متص جبريل عليه السلام ناب رسول مسمصها يبو كاو تعلموا خا رسول صلى الله عليه وسلم نسحابا يعلمهم نيرو تم صحابه دما تم دحريهم دلو تابعين علمهم تابعين كتابع التابعين علمهم كم اندا بلي مصينا سلازي سند نايز قرآن زنتا انتلكا كاباخا جميرو كساع رسول يبصح كاف شخناتك كاف شخناتو كاف شخناتو كاب رسول كان ناب جبريل كاب جبريل كان ناب الله جل جلاله سلازي سند زي إذا قرآن ناس تحسه ببريتو دي صحافو وي 4-5 دين فلطم شوم دي صحافو يكونن من صحفو عينيت ايام اسمن نيرا كله اتم كصحفو خلو زي مصحف عثمان تباهيلو دي صوع دلو شعو كمو غيرو ربي اوريدو مباركس إنا نحن نزلنا عليك على مالت بلعل دورد مالتيو الله تعالى إذ قرآن زي بلعل كم دوردو كابز على بالقل عليك ناب رسول بلعل خم دمصو تقلز
كمو إذا على دماي تدمت كادلو بالعلم ما كبيت لا دخونه كتشكم وخم دلك خا تقلص لا إذا حجي نايتي فيزيكال مخبار كيكونه تتحستو مسيدلو تزالات مسيدلو تمخلكال مسيدلو كبيد نجر كم مخانو دحريو خاني دخونه يخون نجر بالعلق مسكالو نايجدن يختشكمو سلازي إذا ما أنت ملكت بكا إذا قرآن زي ثقيل كم مخانو كبيد كم مخانو تحستو كم ترب بدبلو بسورة المزمل إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا احنا وحيكم بكاينا زي قالات زي ربي كبيد دخون قليل ربي سلازي إذا ريخا كم أونيلو ربي أبكال سورة بزعبة بحد الدوبيلو دي ورد الدوبلو دلو وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا سورة الإسراء وقرآنا فرقناه القرآن زكو ربي قرب دا قبرنا إنا أورينا نمنتاي لتقرأه على الناس على مكث سيلك هدئك قد قرأ لهم نتمهزبي ونزلناه تنزيلا رب قربنا قبرنا كله أوريدنايو يبلع له ربي دحريو إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا مسبل ربي انتايلو فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا نمنتاي رب خمزيلو فاصبر لحكم ربك باتناي قدر رب أزوزو صبر قمر السقاني نصلاتي خانقا عاوتك قليل رب لكن حنسات سعر حنسات سعر حنسا قلتفك تعود حنسا يزنقعك كم اون بزح سقاي يمصك كابزم كفار سلازي اي تقطع اي تحزن الله تعالى حكمة له اذا نجر زي بتربد عززك قاتلك كد بتربد عززك ابصح تلأختها اتي لأختزيا ناب حزب عالم نختب صحا دقوانا فكا مسقاي دماني كابتن مشركين صبر غيركا تقبل واصبر رب انتايلو الرسول صلى الله عليه وسلم في سورة الأحقاف فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل صبر قبر كم توم أولو العزم كابتن عبيتي رسل دنبرو كم أتم صبر قبر ولا تستعجل لهم سغاي نخوردهم تتهوخ إذن من يم أولو العزم إبراهيم عليه السلام نوح عليه السلام موسى عليه السلام عيسى عليه السلام محمد عليه السلام إذن حمشته أولو العزم اللونا كم تترتيبا ما أسوهم كنذكرهم تخينا قدامي أولو العزم منيو نوح عليه السلام قال أي إبراهيم عليه السلام ثالثاي موسى عليه السلام رابعاي عيسى عليه السلام حمشاي محمد صلى الله عليه وسلم كم زما أسوهم ناي زمن ما أسوهم يحجاني قال يسألكم من يخبأتهم دلع على درجة محمد صلى الله عليه وسلم سلازي كم أتم كم تصبر القبر إبراهيم كندي سقاير خيبو موسى كندي سقاير خيبو نوح كندي سقاير خيبو عيسى كندي سقاير خيبو كم أتم صبر قبري حجي فاصبر لحكم ربك انت اي خون قبو نيرو فاشكر نعمة ربك الدبل يعني رب يريد لك امو فاشكره نزل نعمازي اي بولون ربي تعالى فاصبري له نمنتاك إشارة إذن قرزي بزين دحر القرآن كتكيد جميركا ناوخ تصوع عند دحر جميركا
ነቶም ህዝቢ እዚ ረቢ ኸልኪልዎ እዩ እዚ ረቢ ፍቂድዎ ይኽትብል እንድሕር ጀሚርካ ናይ ግድን እዩ ካብኣቶም ስቃይ ክመፀካ እዚ ከዓ ሰብሪ የድሊ ስለዚ ኢኻ ረቢ ፈስቢር لحكم ربك ኢሉ ንረአስከ ንዑ ንረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ህዝቡ ወቂዖሞ ክሳዕ ደም ድወፅ ካብ ገፁ ደም እንዳደረዘ ከሎ እንታይ ብል ነይሮም الرسول صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون أنت ربي غفر لهم نزوم ህዝበይ ዘይፈልጡ ኮይኖም እዚ ነገር ዝድከብርዎ ደለው ጃህሊን ስለ ድኾኑ እዮም ስለዚ ድኾነ ይኹን ዳዕያ ዳዕዋ ክገብር ደለየ ትውሓድ ትብዛሕ ዳዕዋናቱ ትንኣስ ትዕበ ዳዕዋናቱ ስቃይ ክመፅኦም ምዃኑ ክፈልጥ ኣሎ ስለዚ እንታይ ክዳሎ ኣለዎ ኩሉ ግዜ ሰብሪ ክህልዎ ኣለዎ احتساب ካብ ረቢ ኣጅሩን ክረክብ ኢሉ ኩሉ ግዜ ኣብ ሓንጎሉ ክቕምጥ ኣለዎ ድሕሪኡ እንታይ ኢልዎ ረቢ ولا تطع منهم آثما أو كفورا ስለዚ እዚኣቶም ሰብሪ ምስ ኣዘዞ በቲ ደሳቂዎ ደለው ነቲ ዳዕዋናቱ ኢዕራብ ገይሮም እዚ ናይ ምስቃይ እንድሕር ደይጠቂሙ እንታይ ክገብሩ ክጅምሩ እዮም ብካልእ መገዲ ክመፁኻ ክፅዕሩ እዮም እቲ ነብስኻ ትፈትዎ እቲ ነብስኻ ትደልዮ ከምቲ ድበልዎም ንረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ንዓና ኣይትፅረፈና ኣሊሃናህና ኣይትፅረፍ ንሕና ድላይካ ክንበካ እንተ ደሊኻ ድደለኻየን ዓይነት ኣዋልድ ምረፅ ካብዚ ህዝብና ከነመርዕወካ ሓንቲ ኮኑን ድብሎ ደለዉ ሓንቲ ምረፅ ላ ድደለኻየን ኣዋልድ ምረፅ ክሳዕ እስኻ ደስ ድብለካ ክንበካ ኢና ድደለኻዮ ገንዘብ ሕተት ካባና ከንትህብትም ንላዕሊ ክንገብረካ ድኾነ ይኹን መገዲ ትስጉሞ ንሕና ኣተርናትካ ኢና ተኸቲልና ክንከይድ በስ ነዞም ኣሊሃናህና ኣይትፅረፈልና ኣይተናሽወልና ሕማቅ ሓንቲ ጠቕሙን እዮም ኣይትበል ስለዚ እዚ ኩሉ እዚ ነገር እዚ ንረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ብመውቃዕቲ ብመፅረፍቲ ዘይጠቅም ምስ ኮነ እዚ ነገር እዚ ሓቲቶሞ ላኪን ረቢ እንታይ ኢልዎ ኣብዚ ولا تطع منهم ኣይትተኣዘዞም ኣይትስማዓዮም ቀጥ በል ኣብቲ ሒዝካዮ ዘለኻ እስኻ ብቁኑዕ መገዲ ኢኻ ዘለኻ እዚ ድማኒ ጥራሕ ናይቲ ሰብሪ ኣብ ናይ ምስቃይ ጥራሕ ከይኮነ ኣብቲ ፅቡቕ ነገር እውን ሰብሪ የድልየካ እዩ ላ ንኽትብል ማለት ولا تطع منهم آثما أو كفورا اتفاجر دخونه أي تسمعيه نمعصية الله نعاقب لك خلو نتكافر دخونه أي تسمعيه جحود لتقبل له خابتنا نعمة الله تعالى أبشرك ودو له كم تربي دبولهم الرسول صلى الله عليه وسلم بسورة الأحزاب يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين نحكي مثلا خلق بر أنت نبي إذن دحن رسولكم زيلو نعاي نعاخا نعاخي انتهي مالتي زي كتبل اتق الله سب اتق الله تبلكايو خمس كابزي حزبنا دلو حجي كمز خمانا انت يدبلك وانت غير يا اخو تبلن نبله عجيب يدخونك الرسول صلى الله عليه وسلم افضل الانبياء رب انت يلو يا ايها النبي اتق الله سلازي سب اتق الله كبلك خلص اني الكاس معيو نرب فراه امونغو خان امونغو ناي ربين سقاي مكالا خالق بريد بلك دلو سلازي كابزي رسول كم زخابلو دخونه يكون حلافي هاجر دي حلافي قجلو دي حلافي هاي دخونه يكون
تشكمه اتق الله الكون كتأززو طاعة قبرنا برب خطبلو كم معسيا رحاق كتبلو كابتم مشركين كابتم كفار أي تسمع كدفوخا كاب أخيرا خيسحتخا كتبلو لك أب عسران حموشن ربي شعون تايلنا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ربي قرآن أوريدو قال يصلون رسول أو أنت يرخوه سقاي فتنا مرمرة بحماقا بتصبقون بس قالت واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا انت اي زهدت أهسرا مزن حلف آيات ربي مس أزوزو نعوم كي سمعون نعوم نتوم مشركين نتوم كفار نتوم زنبدلوهم إذا نقر زد حق زكاة دما نبر بدبس حكا أبصبر دودو أكانتايو ذكر الله تعالى سلازي كل جزية صبر قبار الصبر ذكر مقبار انتاي قبرلك أبقى مربك أتقبلك كل جزية خاتتقوم هلو أب ذكر أب عبادة ليتي يخون قتري كم تبعد المفسرين دبلو اتي دحجزك كان صبر دما ذكر الله تعالى سلازي رب عزيزو كم زدبلو دلو بزا سورة زيا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا او محمد نربخا ذكر قبر أب مجمرتا قتري معالت خجمر كله مجرشا كتشرس كله صحك تعرب كلا كل جزية نرب ذكره كم أون دحريو أب عسران شدوشن انتايلو ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا كم أون بليتي سجد ذكر قبر سبح ليتي نويحيو كم زحجي نحنا دلنايو أبزق وانزي تودع الكايدة يودع ليتي مغرب مخندي ساعات سجدنا جي دارجا 3 ساعات 4 ساعات حليفون هلا جينا خا فجر كندي يخمصنا دحر 10 ساعات ابيلي يخمص زليت زخلو فسبحوا ومن الليل فاسجد له نرب خاص قد بليتي وسبحوا ليلا طويلا نويح جزي اوان ربي ذكره اذن ما انت يرد عنا فضل العبادة بالليل ناي ليتي عبادة مسقات كسع كندي حسبي كسع كندي لعلى 5 لك اتبليتي نويح تسبيح تقبر سجود تقبر ذكر الله تقبر اتمعالتناتو كبيد يكون انتاي دا قلي كونيو معالتو دحلف كم تربي دبولو اب سورة الحجر ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون احنا نفلتنا بتدب الوضع اللوزن كفار لبخا عقلخا تصبكا لبخا تصبب طيب انت رب انت عيد فوسي فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين رب خذكر رب خسبح ثلاث قبر بليتي زيد صبر دك بركة كم أون أب سورة طه انتهي ربي وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها رب خسبح سجد ذكر قبر قد مصحي موصاء وقد مصحي معرابة قدم صحي مبراقة قدم صحي معرابة نربخ ذكر ومن آناء الليل فسبح كم بليتي نربخ سجد ذكر قبر كم يلو ربي بسورة الطور وسبح بحمد ربك حين تقوم استسعتا ربك أسكا نربخ ذكر ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم كم بليتي سجد
اتن كواخبتي قدم مطفأ كم أوني له ربي بسورة الإسراء ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا بليتي تهجد قبر سجاد نعاخ النفلي ربي أبلعلي مقام يخذبك دمسقنلو بوتا كتبت صحيحة يوم القيامة كل سب نفسي نفسي قبل كله سيدنا محمد أمتي أمتي شفاعة نحساب الصوم لخفتو كم أونا بسورة المزمل انتايلو ربي يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا أنت تشفي كذا لخا الرسول صلى الله عليه وسلم بخبر لخا بس بليتي بجيك واحد راح دكس نصفه أو انقص منه قليلا فرق الليتي دويل كان نمس قاد حلفو ويقرب أقدر كبت فرق الليتي أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا وإذا ما خاف فرق الليتنا لعلي سجد قرآن أبتسلاتك رتل بترتيل غير كأرأيه زير كل زير ما انت يرد أن فضل العبادة بالليل كم زي رب دبولو أبزن دحالة آيات واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له زيان إشارة يبقى نحمشت وقتي ناي صلوات أبزيان تذكركوا واحد خمس الله أيضا بعض العلماء السخاء خمي جيرين إنكم أخوينين واذكر اسم ربك بكرة مالتها مالت صباح كي مسلكم انت لأنه قوه مالتي أبزي أنت يلا صلاة الصبح لا بكرة وأصيلا الأصيل كنتايو الظهر والعصر الله ومن الليل المغرب والعشاء الله بعد المفسرين كم إلهم إذي دليل نحمش وقت القرآن سواء نسألنا له حاجة خبأتهم زي قالوا الله دحري أنتايلو ربي بزعبازهم كفار أبزا سورة زي أخ ملس إذن كفار قريش انت دليل دلو إن هؤلاء زئاتهم انت دليل انت كوينو يحبون العاجلة إذا علم زي أنا برانا تطرح دليل دلو ويذرون وراءهم يوما ثقيلا أبدحري ناي أخيرا حساب عقاب درب يوم ما أمدلو الرسول صلى الله عليه وسلم ني الله جل جلاله صبو غيرو تعدين كو قبرو بليتم بقطر مسأززي حجقا بزعبة أحوال الكفال والمتمردين كما يكون مخانهم كونتاتهم يقلت لنا له إن هؤلاء يحبون العاجلة إذا مشركين ناي قرش إذا حياة الدنيا دي أكو دليو دلو نما وعلم أبزي أخ نوبرو دليو كم التعو دليو ملذات كستما وزنا برازنا إذا علم زي كم تربد بلو أبكال سورة كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة سورة القيامة فالكم نزع عالم زي أخم تدلدوا لكم سقاتكم الآخرة قادر بكم دحر حقوقه أبزخ أنتايلو ربي أبزخ سورة زي ويذرون وراءهم يوما ثقيلا تناي مع حساب أحوالنا يوم القيامة دلو دحر حقوقهم درب يومه الشدائد أدركب الصغايا أدركب بس يعمو نعو معال تخدحني لهم أي الدالون نعو معال تخدحني لهم أي صرحون ولا يقدسون كمان إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا الله تعالى
حدا سب ود سب كابتي إيمان سعادة ناي الدنيا ناي آخرة دلو در حقون تايو حب العاجلة نزع عالم زي مفتاو مخنياتنا إذا عالم زي عند حرفتها حرام دبلك يتدلي كل وقت متعقات تدلي ورب خاد عززنا له نقبره طاعة ده عززنا له ربي كابت معسيا نروح قلو مالتي سلازي نزع عالم زي ممرات حنقول دلو وسب كمرص أيبولون نموائل دنبرولو كمرص الله كم تربي دبلو كالسورة فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير سبحان الله ثم عدي ناقور دوقع له مسمصي ثم عدتكو بتاع مقبيد دخنا معالتي يوم القيامة أما حشر بحساب نتوم كافرين غير يسير قليل يكون مفسهم نتوم كفار لهم دحري أنت يلون أبدا سورة هذه أخن من لس حجي دم أبدا آية أسرع شمنتن نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا ربي مسقلت إذا علم زي مرصوهم مخانهم أخيرا دحرهم دربيهم ممكن مخانهم مسقلت السخة أنا حدا خبت إشارة انتايو ده منهم دلو دمرص دلو نزا علم زي دحرموت متساء يلن دحرموت حساب يلن من يختصأنا من يخمل سنة نبزع نب كاب دحرموتنا يلوم سلي أب حنقولهم دا أمنوا نزا الدنيا زي أمور صنيرمكم التعو بفلاي إزي أكالتنا مسبلية حمد مستغيرة ربي كمول سيكئلني دبلا بحسابها حنقولهم تيوم سلدا أمنوا رب خا حجي يقنحهم الله بزي نجر زيد قبروا إذا تبلوا دلخم كو حق يكون من يختصنا من يخمل سنة إلكم تحسبوا لكم طيب من يفتيركم كدي تحت تقدمكم مجمرتا من يفتيركم اترفتركم سي كمل سكم دو يكيلن لكم تحاسبوا قربا يتحاسبوا دو أين يتدبرتعي مجمرتا خبدينا بر 5 أكاري ويس دحرنا بر كخمل سكاري سلازي سنجرزي حماد صياف قال إلو ربي يقون حمالو نحن خلقناهم أنا كيف لكم كابدين وبركم أما جمرت سورة كجمر كله هل أتى على الإنسان ذا سورة زي أحزنا يدنا حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا تذكر اسكي أدم ما بيني رقد ممنصو كدمي حمد تشكا مقبارو أي نبرد حمد تشكا نطفة حمد تشكا دحركا ربي نفخ فيه صوره ونفخ فيه من روحه ودسب فتيرو بأكا كم دزاربيرو كم مسنقولو خاء أمونا حواء فتيرو له هوان ما أنتي كتسليو مسؤول مزاربتي موعال تخطقوه إزي كين نعس كان رأيو أنتم سباس خلق نحن خلقناهم أنا كيف فتيركم رب بلنا كابدي نبركم أبو خان الدخان تراخيبهم إذا قرب ماي كعيون تحاويسن كابوكو أخا مزيخا أي نبر كان فتسيمكا مصطفى يلو الذكر كاسب نيري عبد العليم يلو الذكر كاسب نيري أي نبر كان حج رب مزيخا لك راح السخي كونك
اتفقطرناخا وشددنا أسرهم بطعمي كل أكلاتك بحساب تأساسيرو رأيو حد زخمين كأسقسالو تأساسيرو أي مولق أيبل كندي جزين كأساس كيب زعلم زيا كندي مسامر على محر من كأساس دفتح لكن كم دبل كم دي ودا كم دي تلقيركا كم أول نتعصم مسحصمي اتجمعت مسجمعت اتي أعصاب أبتوش تدلو دمات دي خلق دنك أساقسلو إذا خل زخمي جري ربي أساسير هو كابين أبي كم دخيل إذا خل ربك أبي لو سلزسي إذا ربي زي بخمس جري دفات أري إذا نايد كادلو انتايد بهال مفاصل رأي يومه نحن خلقناهم وشددنا أسرهم ما يبحق قد قبلنا يوم كم زي أكل تريق ودلهم ربهم غير نرد يكون كم يمخنا كتحسن رأسنا خمس جينا روخ حفك نبنا مخالنا كندي يندلوا بزع صمت دنك أسا كندي جماوت يندلوا كندي دمات يبقى غيرنا بزخل أكلاتنا دحلف دلو كندي تأزازاتك وحان قولنا بأكلاتنا بإيدنا وعيننا دخيد دلو رزقك وحفا مبل كاين نيركا إيدكا حفك تبلا خلخا مجرد بحنقولك حساب مسيو اتي إيدك أساقس يجمر زخل زكو بقلل نجر كيمسلك كم يجرنا نك أساقس لنا بإجرنا الله تعالى قد أبيل سلي تأثاسرد جوبرو بأحسن صورة غير رب سلي فطرنا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم قد أبيلنا نزري أمسي صباح نقوه رب خمال سنة إلهم سي قروب دبحان قولوا ما يحسبون يلن بعث يلن حساب دلو زيهم كلهم ملحدين نايك أدم يخلون حجي بحريون تايلو ربي وإذا شئنا أبتدل هو معلت أنا يبلع له ربي بدلنا أمثالهم تبديلا كم تدنو برو كمال سومية يوم القيامة ويدماني أبز الدنيا ما ندحر أبيهم نعاتهم أطفئ كم أمد أمثلون كم صيخ سلازي يوم القيامة كمال سومية كم تي مجمتا فطركوهم أكلاتهم قد دبلكوه يوم القيامة هاخمال سومية ناب حساب قربيهم دحريوها بجهنم كساوي عادنا الله وإياكم من النار كم تربي دبولو في سورة القاف أو سورة الواقعة انتهي له ربي وما نحن بمسبوقين أنا كو يخيل يخملصون دخل كلنا نقر يلا على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون كملصكم يخلق الجزية كم أدمان عخدكم أبيكم دوصدكم نايتفولتم ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون فولتكم أخم قبيلة كم يجرى فتلكم كتفولتكم رب دي تذكروا بسورة الواقعة كم أوني ربي بسورة قاف أفعينا بالخلق الأول أنا دخام دو ويكئل دو أين برنني مجمر تخفط لكم بلا ربنا يروه حنت نقر دركم نقر يلان بل هم في لبس من خلق جديد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد لكن زيادتهم يقول له أبزي علم زي سلازي ربي تدليو نعانت فيه كالك كم سيخيل
كم دماني يوم القيامة كبتن نبرنايو مليسو أب حساب أما طاعة وي حساب كهذا حراينا بنعمة نبجنا دخيل سب ربطو حزي دحريون تايلو ربي إن هذه تذكرة إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا زي قرآن زي ذا سورة زي بزعبة أخزارب جميرو بس قالت اتيوم أحوال ناي سعداء اتم دحقوسو انت كنت هالتوم بس قالت أساب إيمان صوت طبا صراحات كم أونا الأشقياء اتم سب كفار سب جهنم ذكره انت يلو ربي إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا ذا سورة زي أكو بز ترتيب زوريد عدلا عجيب دخون نجر حيز عدلا كل كنتاتا كمي جيرانا بينا بيت وصدك عدلا اتي متأنقا تامسي كادلو أبقى كم أون اتي عسبخ ترخبو إلكا قلقة الكادلو ربي بس نجر زي دافر هاكا دات أوعكا نبصبو تذكير عيسي نتي حنقولو دسرح نتي لبو دخفت عينو خفيتو إذنو خفيتو دسمع دمارامر أب حق خود الدليل حدا سب ود سب اندحر خير دليل لنا تنبسو أبزاد الدنيا زي أيوخن أب آخرة انتي كقبر له اتخذ إلى ربه سبيلا ناي رب مقد حيزو يخيد نهب آخرة نخبصح إن هذه تذكرة إذا صورة زئة إذا آيات زئة ناي بحق ندك سبات موعظة عبرة خوصدو أبنات كتكونهم كابي ماتيوم نابي كم دقعازو كم يجرم كم دنبرو كله قاليسا كم مجمرتا قدم آدم وي قدم نحنا مفتقرنا جميرة أب منغو أبزا عالم زي أنتاي ركب دك سبات انتاي دفرهم انتايو دحقصهم انتاي امددليو قاليسا دا آمنن دكافرن قاليسا كم أون اتعاسبناتهم كسع كندكم مخانو أبجنا أسفيحة قاليسا كم أون نايتهم كفار سقاي دلهم أسفيحة قاليسا دحريو إن هذه تذكرة الصورة هذه أكون بحق تذكرة نرب ذكره فمن شاء دليد دلو نبرب خبت صح دلي اتقنع ما قدخ حز دلي نراسلك خطة لدلي اتخذ إلى ربه سبيلا ناي رب ما قد قنع حيزو خيب زد ماني نبت الجنة ناي رب خبصح نبت رضا ناي رب خبصح بمنتاي بالإيمان به برب أمينك برسول أمينك بز قرآن ز أمينك توبايك كم أدماني تعبت لأززك غيرك كم تدخلت لك تخلكيلك لكن بديت كاديو بقول بيت كادي خاز نجر لا انتهي له ربي أبعايا قصر ثلاثة وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما نمنت أزي أحجي ربي ددالي سب ناب إيمان كخير خيلي بس قالت تنقر كله عبداليات كاترح كي مسلكا انتهي دا توفيق من الله ناب ربي نايب حق لب خنص إهكا اندحر قريبك ربي تهدايا ييسر لك يقال لك يرئيك يمرحك اثنين مقد ربي يرئيك مخنياتو ريدانا تسلد ليو الله يلطف بيك اتمقدك قليل قبرك تمقدك تنبسخ خم تسكوم قبرك مخنياتو امينك قليل نقرت راح يكون كسع مقتال دبتصحل اوان الله اندحر امينك بزح نقر تخسرو نايز عالم زلو كندي سبات كاب سروحم تسويقوم كندي سبات كاب انستوم كاب دقوم ريحقوم كندي سقاي ترخيبهم أبريسيو خاطع له
ክትሰግድ ኢኻ ክትጸውም ኢኻ ዘካት ክትህብ ኢኻ ንርዝቅኻ ክትጎይእ ኢኻ እንተ ደኣ ካብቶም ሃብታማት ገይርካ ረቢ ድማኒ እታ ነፍሲ ክትርበ ኣለዋ ክትህብ ነቶም ድኻታት እቲ ሓይልኻ ኣብ ጣዓ ናይ ረቢ ከተውዕሎ ካብ ሕማቕ ክትክልክል እዚ ኩሉ እዚ ነገር ድማ ሰብሪን የድልዮ ሸሃዋት ሙህሊካ ስለ ድኾነ እቲ መሺኣ ናትካ ጥራሕ ኣይኮነን ትገብር እስቲ ድልየትካ ኣብኡ ተክሊፍ ረቢ ክልቲኡ ይህብካ ኢመን فمن شاء فليؤمن ومن شاء ايش فليكفر له ربي دليتك مرض لكن كاب ربي ديدليو كتقبر كم دي مخانكا كأربي قلص الله وما تشاءون إلا أن يشاء الله سلزي سخاتكم أبتتحتي فقادنا يربي إن دا كفركم كلكم رزق بكم عدمه بكم حيله بكم معصيان دا قبركم كلكم من يبلعكم إذا أكلتكم زي من حيزوا والله من كتقبلوا زي هوت كازيا تقصل الله مسخا دا كفرك خلخا بحيلخا يكون كان كبيرك أنت تعات كبر جلخا أطب إيمان دلخا تسجد تصوم دلخا بحيلخا يكون بتوفيق الله تعالى الهداية من الله سلازي دليتنا يود سبالو أب تحت دليتنا يا ربي مالتي سلازي حد سبات أبزي بزحات يطفئوا ورب ديو كاتب اللي كافر كخون بلك كم يجير كافلتك سخيت فلتني خبع الخاخ مريزك لكن ربي أبتلوح المحفوظ صحيح هو دلو إذا ما عالت زيئة كمرصيو كموصي داعية كمرصي كفر إلو رب صحيح وانبر ببرت حيزو بيستقل حيزو مصيو أيكونن نعك فري لك وينع أماني لك انت هيدا الدليت عتك بنصحنا خاب لبي عين خان حنقول كان إذن خان كفيتك كسع بلبخات هادي كم تربي دبولو القرآن والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم ربنا الدليو ارتفقادو الدليو لبون سعيد قربة يهديه إلى صراط مستقيم أبتقونا مجدي ربي يدليو إذا أخبت مذهبني أهل السنة نحدث ود سبدليت أب تحت الدليل من ربهم وقانون ربي ديدلي يخت قددو عيتخيل نخا اتي أمال لو قدريات بحالو مذاهب كثيرة لو كل جزي بزحكم نقرأكم عند اللي نابزي سمنتي أبتي دي فلوتي قويد دلي ما يمطفئوخن وين يستاي كيف لتأي السوم كأنت أمدبلو صرحنا ربي أي فطر نحن عينا بعلنا هنا صرحنا نفتر يبلو كم أون الجبرية دبهالو لو دما نحن أبز الدنيا زي كله نصرحه وتقديدنا إنا نصرحه ربي استيلنا إنا نستدلنا ربي كفوري لنا إنا نكفر دلنا إلهم كابزي كل التفارق ربي أدحيننا من أهل السنة والجماعة غيرنا دليتا لك تحت دليتنا يا ربي لكن دليتنا يا ربي كل جزء مسمنتا يتأثير دلون بحريرك إن الله كان عليما حكيما ربي كل جزية دخونه يخون نجار بقدره بزعالم زيئة بفلتات بحكمة حكمة ناتو أبدية أزلية سخاني مجمتا دي بلو مجرشا دي بلو كل نجار دفلت حدا نجار دي يحبه بتعلمو اتي هدلايا دقبقو سب ددلنا أدقوي دلو ربي هدايا بو يقال دلو اتي قوايا دلو كفر دلو دماني كابت هدايا ربي يرحقو نبت كفري ودغ مالتيو سلازي الله تعالى علمناتو حكمناتو دائما دخونا يخون نجر أبتبوتو أبتقبقو كم تزقبقو غيري ربي دودغو إذا قاعدة زدما كل جزية كم فلطو لنا دخونا يخون دليتنا ربي مس من تاي تأثير الله مس علم مس حكمة
ስለዚህ الله تعالى ኣብቲ هداية رቢ يودغና ኣብ آية መጨረሻ ንختመላ آية 31 رቢ እንታይ ኢሉ يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما الله تعالى نزدليو أبت رحماناتو يأتو رحمن تايو طريق إيمان التوبة توفيق من الله تعالى نرسولك ختل نرسولك أمن أو تختلون خيط نبت جنانا يا ربي دبصحو أنصارنا تخنتايلو والظالمين أتم دقافروا أين أمنا دبولو نرسول دقحادو اتتوبة دقدفو أب شركي حزم دقويدو اللو نزيون كربي أدالي اللوم اللو عذابا مؤلما موجعا نايب حق دساقي دخوني ناصعتي أنزا ذلك دي ودا دلو أدالي اللوم كابزا أيازي أدماتين ردا دخوني يخون أبزا عالم دركب ربي كم مجمر تصحيفه ودغير نقري كسع يوم القيامة كم تبع حديث الرسول صلى الله عليه وسلم دبلنا جف القلم نقيصة أتا قلم خلاص مخنياته أعد خبل ربي أدالي له تدالو قدمي أدالي له سلازي بزي أدالي ودلو ربي فريد ودلو ربي نجيرنا السخاء عدد صحافه أبتلوح المحفوظ زد ما فتصمك كغير دي كال سلا دخونه اتابعت صحيفه هذا لك تركبيع بدليتك بمرجعها ابتحتي مرجعنا يا ربي الحمد لله وبفضل الله تعالى ومنه وكرمه ذا سورة زئا أبزئا تجرسا الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات رب وفقنا 4 سمون ساعات دا أكل حزنا كوفيلنا الحمد لله تودئا أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.